Ladies and gentlemen, we're in a business where the buyer gets nothing for his money but a memory. What he bought still belongs to the man who sold it. That's the real magic of the movies. And what Fincher sold us was a fine piece of cinema that worth every penny. So yes, today we review Mank. العام 1941 يوصل الشاب جورج أورسون ويلز اللي كان مولع في الراديو ومسارح برودواي نيويورك إلى هوليوود، ويقابل استوديوهات RKO اللي يقولوا له جيب الفيلم اللي تبغاه وخذ الميزانية اللي تبغاها وخذ حرية إبداعية مطلقة. فيستعين فتى هوليوود العبقري بالكاتب الكبير والقدير هيرمان مانكوويتز عشان يكتب له ملحمته فيلم الأيقونة الخالدة سيتيزن كين. If I hadn't been very rich, I might have been a really great man. I'm Charles Foster Kane. وبعد ذلك ب50 سنة يجي مخرج نعرفه أنا وإنت كويس لأنه فتحنا جمجمته قبل كذا وحترك لك رابطها تحت في خانة الوصف، اسمه ديفيد فينشر، وياخذ نص كتبه والده جاك فينشر واللي استعرض فيه رحلة الكاتب هيرمان مانكوويتز مع سيتيزن كين في ثلاثينيات هوليوود. فيحاول ديفيد ياخذ هذا النص وينقله للشاشة الكبيرة، لكن مين حيوقف مع مشروع عاشق سينما بالأبيض والأسود؟ الله العالم عن نجاحه. فيتأخر مانك كمان 20 سنة حتى جاءت حبيبتنا نتفليكس وقالت لديفيد فينشر خذ الميزانية اللي تبغاها وجيب الفيلم اللي تبغاه وحرية إبداعية مطلقة وعطينا جاري أولدمان في الدور الرئيسي في مانك. وفعلا يجينا مانك في ديسمبر 2020، بس للأسف مو على الشاشة الكبيرة بل على منصة نتفليكس، 2:10 مصنف R. لازم يكون عمرك فوق 18 سنة عشان تقدر تشوفه، ولازم تشوفه عشان تقدر تكمل معايا هذه المراجعة التي سأحرق وأراجع فيها مانك. Herman Mankiewicz. يس سير، لو ما شفت سيتيزن كين وما انت مهتم تشوفه وما عندك فكرة عن هوليوود الثلاثينات والاستوديوهات المسيطرة والجريت ديبريشن والصراع الجمهوري الديمقراطي في السياسة في الولايات، وما تحب تشوف أفلام كلاسيكية وأبيض وأسود، فأنت غالبا الفيلم هذا ما هو لك. لكن لو أنت فيلمر حقيقي وتحب تشوف الأفلام اللي تتكلم عن الأفلام فأهلا بك في عالمي. الفيلم باختصار فيه خط زمني رئيسي نشوف فيه السكير ولكنه يظل أحد أعظم دكاترة السكريبتس في هوليوود هيرمان مانكوويتز، وهو في مزرعته معزول بعد حادث يكتب الملحمة سيتيزن كين اللي حينتجها ويخرجها ويمثل بطولتها من بعده أورسون ويلز. وخلال هذه القصة الرئيسية بنرجع بفلاش باكس كرييتيف رهيبة لحقب ومواقف مختلفة في ثلاثينات هوليوود، ونشوف الناس اللي ألهمت مانك لكتابة سيتيزن كين ونتعرف على شخصيات ونشوف معلومات وسياسات ونضحك ونتعلم. أحد أهم مواضيع الفيلم كان تأثير السينما والبروباغندا فيلمز والإعلام بشكل عام على السياسة والاقتصاد في الولايات. هذا الشيء اللي بنشوفه صاير إلى يومك هذا في هوليوود وكل مصادر الأفلام والإعلام في العالم. شخصية زي لويس بي ماير مدير MGM ستوديوز لعين متنمر كلبي لأنه قاعدة تخرج من لسانه حكم طوال الفيلم. وشوفنا كيف تعاونوا مع شخصية ويليام هيرست اللي كان ثري اللعنة، يملك صحف ووسائل إعلام وكان ذو تأثير وسلطة في الولايات هذاك الوقت. وشوفنا كيف تعاونهم أدى إلى تغيير نتيجة الانتخابات اللي اختير فيها حاكم كاليفورنيا وخلوا الجمهوريين يفوزوا
يفوزوا، لأنه الجمهوريين كانوا هم اللي مسيطرين على هوليوود هذاك الوقت عكس الآن. طبعا يقال إنه شخصية ويليام هيرست هي أصلا الشخصية اللي بنى عليها مانك شخصية شارلي كين في فيلم سيتيزن كين. بجانب هذا الثيم الكبير عشنا مع مانك معاناته في إدمان الكحول، وتعرضنا لتفاصيل كثير عن السياسة والحقبة نفسها كثلاثينات، وخذ لك برضو ريفرنسز بالهبل لفيلم سيتيزن كين وسينما الثلاثينات والأربعينات بشكل عام. الحبكة كانت رتيبة بسيطة تعبر عن الوقائع الحقيقية بشكل جيد، ما فيها تويستات وصدمات فينشر المعتادة. نعم هذا ما هو فيلم فينشر معتاد، وأقدر أفهم المشاهد اللي يمل منه أو حتى ينام في نصه. أفلام فينشر غالبا مودرن حديثة وفيها تويستات وجرائم، بينما هذا أعتبره رسالة حب من ديفيد فينشر للسينما الكلاسيكية، ووجبة سينمائية دسمة سيقدرها كل فيلم. Thunder, lightning, blood, fire, religion. Help! Someone save me! All in one film. That's director proof. That's why I always want Mank around. نيجي للحوارات اللي أقدر أقول عنها أكثر شيء فينشري في هذا الفيلم. في حوارات سريعة وكتات سريعة بين شخصيات كثير في مكان واحد في أكثر من مناسبة، ذكرتني كثير بذا سوشيال نتورك. السكريبت بشكل عام ثقيل ومكتوب صح، بس القصة زي ما اتفقنا واقعية ورتيبة، وفقدت أغلب متعها مع منتصف الفيلم، وما قدرت أتعاطف فيها مع معظم الشخصيات، وأولهم مان. على قد ما تعلمت تاريخيا وتمتعت بصريا من الفريمات، إلى أني لم أكن ايموشنالي انفولف. لذلك بالنسبة لي مانك هو فيلم مهم يجب على كل فيلمر مشاهدته، لكني ما أوعدك إنك حتحبه أو حتشوفه ثاني. علاقتك حتكون بأغلب الكاركترز سطحية، ومانك اللي هو الشخصية الرئيسية اللي المفروض تتعاطف معاه وتخاف عليه سكير لعين نايم نص الفيلم تقريبا، باستثناء جداله مع أورسون ويلز على الكريدتس حقت سيتيزن كين. هذاك المشهد كان جيد، وسكرته الأخيرة في قصر هيرست اللي قام يفضح فيها بالعالم. باستثناء هذه المشهدين طوال الفيلم مانك ما كان يشدني أو يحمسني. Hello, everyone. Make yourself to home, Mr. Mankiewicz, or shall I call you Herman? Please call me Mank. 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 تمثيلا جاري أولدمان مقنع، يعني استحق الأوسكار قبل كذا على دور وينستون تشرشل في داركست آور، وشايف ترشيحه على أداء مانكويتز من هنا. كوميتد لعين، يغير وجهه وشكله ويمتن عشان الدور، وفوق هذا يعطيك أداء مقنع تصدقه وهو دب سكير نايم وهو كمان كاتب عبقري. عجبني كمان أداء أماندا سايفرد اللي لمعت في دور عشيقة الثري هيرتس والممثلة المشهورة في الثلاثينات ماريان ديفيس، والولد اللي عمل أورسون ويلز كان رهيب برضو، أنا صدقته. وتشارلز دانس طبعا في دور هيرست ما تقدر تقول عنه أي شيء إلا إنه تشارلز دانس باختصار. صلب ذو هيبة قوي، يمثل من غير ما يتكلم. يا أخي تشارلز دانس أقسم بالله لما حيموت أنا مرة حزعل. طبعا أنا ما أدري ليش قاعد أفاول على الرجال دحين، بس إنه حزعل. Herman Mankiewicz, New York playwright and drama critic, Turned humble screenwriter, Mr. Hearst. This is a business where the buyer gets nothing for his money but a memory. ونيجي أخيرا للسينماتوغرافي اللي كان بديع كعادة فينشر. طبعا فينشر معروف باستخدامه للألوان واهتمامه بكل شيء في الفريم. هنا ما كان في ألوان، لكن استعمال الأبيض والأسود كان خرافي. تخيل إنه الفيلم اتصور بجودة 8K، يعني كان سوبر واضح، لكن جابوه قللوا الجودة وضربوه بشباشب وطفوا سجاير وغبروه إلين ما طلع كذا شكله ثلاثيني أصيل، ناهيك عن تراكيب صور وبلوكينج خرافي كعادة فينشر. الصوت برضو صار فيه نفس الشيء اللي صار للصورة، جابوا سكور موسيقي ثلاثيني رهيب وساوند ديزاين جيد، وحطوهم كلهم في طبقة مونو أحادية كذا تسمعها تقنعك اللعنة إنك قاعد تشوف فيلم أنتج في بداية العصر الذهبي لمدينة الملائكة. ختاما أنا خرجت مرضي يا إخوان، صح إني غذيت عقلي ومتعت عيني أكثر من قلبي، لكني في النهاية خرجت مبسوط وأعطيت ديفيد فينشرز مانك 8 من 10. شكرا فينشر اللي الله العالم حيقعد كم سنة عشان يعطينا فيلم ثاني، وشكرا نتفليكس يا أشقياء. طبعا معروف عن الأكاديمية إنها تعشق الأفلام اللي تتكلم عن هوليوود وعنهم، ولكن برضو معروف عنهم إنهم ما يحبوا أفلام نتفليكس وما يفضلوا إنهم يقدروها في جوائز الأوسكارز. فالحين نتفليكس الشقية جات سوت لهم فيلم عنه. I removed any distraction, eliminated every excuse. Your family, your cronies, liquor.
I gave you a second chance. You cannot capture a man's entire life in 2 hours. All you can hope is to leave the impression of one. You may have heard that MGM has stars more than they are in heavens. Do not believe that. We have only one star. That is Leo the Lion. Never forget that. Many stars have and now they twinkle elsewhere. لعين يا أخي. هذا أبو ثامر حقهم by the way. لايك لو عجبك الفيديو، سبسكرايب حيسهل تواصلنا، واكتب لي أفضل أفلام 2020 عندك تحت في التعليقات عشان نجمعهم في التوب 10 نهاية الشهر، ودائما كون فيصل. Today we review Mank. That was classic براء في المر.